ورحمة الله تعالى وبركاته. كما وعدناكم في الفيديو السابق اللي كان اون ديفينيسيون ديال لا كونطابيليتي جينيرال، باللي غنديرو دي explications على les 7 principes de comptabilité. Comme vous savez tout que la tenue de comptabilité générale doit se faire dans le respect ديال واحد المجموعة ديال لي principes. وهاد لي principes كيتكونوا ولا كيتجمعوا في واحد 7 ديال لي principes اللي غنشرحوهم هنايا. Donc le premier principe c'est le principe de continuité d'exploitation. هنا كتشوفوا باللي comme une définition قلنا que l'entreprise est présumée établir ses états de synthèse dans le perspective d'une poursuite normale de ses activités. اللي غنقولوا هنا باللي bien sûr les exercices comptables كيحبسوا في واحد لا période précise, mais l'activité او l'exploitation ديال l'entreprise ما غنحبسوش، يعني كتكون واحد لا poursuite normale ديال l'activité malgré que l'exercice كيتوقف في واحد لا date précise. دونك بالنسبه للإكزرسيس ان اكزرسيس كونطابل اللي كيتكون مثلا من واحد 12 شهر ديال لاكتيفيتي، هنا كيجي مثلا باغ اكزومبل لو موا 12 كنحبسوا بيان سور ليكزرسيس كونطابل. علاش؟ باش نخرجوا لي زيتا دو سانتيز، ولكن لاكتيفيتي ديال لونتربريز ما كتحبسش. اي بيان سور واخا كنخرجوا لي زيتا دو سانتيز في لو ديرنيير موا ديكزرسيس، ولكن كيكون واحد لو راتاش ما بين l'exercice précédent et l'exercice suivant. Voilà, donc بالنسبة le deuxième principe, le principe de permanence de méthode. L'entreprise est censée s'établir ses états de synthèse en appliquant les mêmes méthodes et les mêmes règles de présentation d'un exercice à l'autre. Donc هنايا l'activité ou les travaux de fin d'exercice اللي كنديرو هما كيبقاو لي ميم طرافو شاك اني. دونك هنايا كيكون بالنسبه لا كونطابيليتي هنايا كتكون واحد المجموعه ديال المراحل اللي كنطبقوهم شاك اني، يعني كتبقى لا ميثود بيرمانون، ونفس لا ميثود باش كنخدموا ليكزرسيس بريسيدون هي اللي كتبقى في لي زوتر زيكزرسيس. دونك سي لا ميم ميثود، نفس لي زيتا دو سانتيز اللي كنخرجوا في لا فان ديكزرسيس، نفس لي طرافو، نفس لي زونغيسترومون اللي كنديروا. دونك كتبقى نفس لا ميثود في جميع لي زيكزرسيس. Le troisième principe, c'est le principe de coût historique. Les éléments d'actifs du bilan doivent être gardés à leur valeur d'entrée, laquelle valeur doit rester intangible, quelle que soit la valeur actuelle de l'élément considéré. بالنسبة هنايا غنعطيو واحد ليكزامبل بالنسبه لي زيموبيليزاسيون او لا الماتيريال ديال لونتربريز. لو ماتيريال ديال لونتربريز بيان سور كيتشرى بواحد لو كو اللي هو لو بري داشا زائد لي فري. دونك لو كو باش كيدخل لو ماتيريال لا سوسيتي وباش كيتدون او لا باش كنسيزيوه في لي زونغيسترومون كونطابل كيبقى نفس لو كو، يعني حتى كتقاضى لمده الحياه ديال هاد لو ماتيريال. يعني كيبان لينا شاك اكزرسيس كيبان لينا هاد لو ماتيريال هذا اللي اونغيستريناه بهذاك لو كو اللي هو تكلفه الشراء كيبقى بنفس لو كو في جميع لي زيكزرسيس كونطابل الى ان يحين يعني الوقت ديال نهايه الحياه ديالو او لا كما كنقولوا لا فان دو لا دوري دو في. دونك هنايا بيان سور غنشوفوا من بعد في الدروس المجايه اللي كاينه واحد لا ميثود هي اللي كتحدد لينا يعني بيان سور كيمتى هاد لو ماتيريال كيتامورطا ولا كيديتروا اللي هي لا ميثود ديال لي زامورتيسمون. دونك هنايا اللي ممكن او الحاجه اللي خصنا نعقلوا عليها هو ان لي ماتيريال او لا اون جينيرال لي زيموبيليزاسيون ديال لا سوسيتي كيبقاو بنفس لو كو في جميع لي زيكزرسيس في لي بابراس كونطابل. Ce qui concerne le quatrième principe, c'est le principe de spécialisation des exercices, selon lequel les charges et les produits doivent être rattachés à l'exercice qui les concerne effectivement et à celui-là seulement. Donc هنايا كنفسر واحد المساله ديال مثلا au niveau ديال لي فاكتور او لا تو سكي اون ريلاسيون مع الشراء والبيع ديال ان اكزرسيس، فكيكون غولاتيف ليكزرسيس اللي حنا كنخدموه. فامبوسيبل اننا نغوبورتي واحد لا فاكتور مثلا ما نديروش لها لونجسترومون حتى لاني بروشين او لا ليكزرسيس بروشين. شاك اكزرسيس كيكون سبيسياليزي او لا شاك اكزرسيس كيتخصص
يعني كي كونسيرن فقط لي شارج ديال هذاك ليكزارسيس، جامي ناجلوها حتى ليكزارسيس الجاي عاد كنديرو لونغوجسترومون. هذا فيما يخص لو كاتريام برانسيب. Le cinquième principe, c'est le principe de prudence. En vertu de ce principe, les produits ne sont pris en compte que s'ils ont définitivement acquis à l'entreprise. Mais les charges sont comptabilisées dès lors qu'ils sont probables. هنا بالنسبة لا بريدونس ça veut dire الحذر. خص دائما لو كونطابل يكون عنده واحد الحذر تجاه ديال لي برودوي او لي شارج. ملي كيشوف لي برودوي فجامي كنكونطابيليزي لو برودوي حتى كتكون عندي لا جوستيفيكاسيون. ça veut dire que الا جاب الله مثلا بعنا واحد السلعه لو كليون فما يمكنش انني نكونطابيليزي هاد البيع هذا حتى كتكون عندي لا فاكتور اولا حتى يعني حتى كندير لا فاكتور وكيتسلمها لو كليون وكتكون لا فاكتور سور. دونك بالنسبه لي شارج لا، بالنسبه لي شارج قالوا لنا هنايا ils sont comptabilisés dès lors qu'ils sont probables. فقط احتمال ديال واحد لا شارج. هنايا غندخلوا في واحد المساله اللي كاينه في لا كونطابيليتي كوم اون تكنيك اللي هي لي زامورتيسمون اي لي بروفيزيون. دونك هادو واحد جوج دروس ان شاء الله اللي غيجيو في لي سيري الجايه ان شاء الله. دونك هاد المساله هذه ديال لي زامورتيسمون ولي بروفيزيون سي اون شارج كي بروبابل سي با اون شارج ريال. دونك لي شارج هنايا غير كيكون احتمال اننا تكون واحد يعني تكون واحد التحمل او لا واحد لا ديبونس فايفيكتيفمون هنايا كنديرو لونغوجسترومون. بحال مثلا ان ماتيريال دو ترانسبور باغ اكزومبل فهاد لو ماتيريال هذا سي بوسيبل ان القيمه ديالو طيح، ماشي سي بوسيبل وانما سي سور القيمه ديالو شاكاني كطيح القيمه، ولكن هاد القيمه ما كتبانش لينا ريالمون. دونك حنا كان استيميو هذيك لا فالور ديال لا بيرت ديال هاد لي زموبيزاسيون ثم كنديروا لونغوجسترومون ديالها كوم كوا باللي حنايا راه كنضيعوا في هذاك لو ماتيريال. هذه هي لا تكنيك ديال لامورتيسمون. بالنسبه لو سيزيام برانسيب سي لو برانسيب دو كلارتي يعني الوضوح. كيقول les opérations et les informations doivent être inscrites dans les comptes sans composition entre elles. donc هنايا بالنسبه لو برانسيب دو كلارتي فمن الضروره ان كاع لي زوبيراسيون يدوزو في لي كونط ديالهم ويكون تما واحد الوضوح. بالنسبه لا سيزي فما يمكنش انني نسيزي واحد لا فاكتور بلا ما نبين مثلا لو مود دو ريغلومون باش دازت هاد لا فاكتور، لا دات دو باغ اكزومبل دو ريغلومون او لا دات دو كرياسيون دو فاكتور، نورمال دو كليون. يعني كاع هاد لي زانفورماسيون ضروري خصهم يبانوا باش تكون واحد لا كلارتي او نيفو ديال لا سيزي دي زوبيراسيون. او بالنسبه لو ديرنيير برانسيب سي لو برانسيب d'importance significative et significative toute information susceptible d'influencer l'opinion que les lectures des états de synthèse pouvant avoir sur le patrimoine, la situation financière et les résultats de l'entreprise. Donc, le principe, c'est important باش نعطيو la signification de chaque état اللي كنخرجوا في la comptabilité. Donc هنايا بيان سور حنا راه كاين واحد لو رابور مع دوطر بارتنير اللي كنعطيوهم هاد لي زيتا اللي كنخرجوا بلا كونطابيليتي وهما كنعطيوهم واحد لا سيتوياسيون اللي خصهم هما يفهموها باش يعرفوا لو باتريمون يعني الممتلكات ديال الشركه، لا سيتوياسيون فينانسيير الوضعيه الماليه ديال الشركه ثم لو ريزولتا ديالها. ça veut dire que واش هنا كاين واحد لو ريزولتا اللي هو بينيفيسيير ربح او لا ريزولتا اللي هو ديفيسيتير اللي هو خساره. دونك هنايا سي امبورطون باش نعطيو لا سينيفيكاسيون دو شاك ايتا دو سانتيز. فوالا دونك بالنسبه لهذا الفيديو كان عباره عن فقط التفسير او لا شروحات توضيحيه وبسيطه على لي سات برينسيپ دو لا كونطابيليتي جينيرال. شكرا للمشاهده، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غنديروا فيه دي زيمبليكاسيون على لو بيلون. غنشرحوا لو بيلون ان شاء الله ثم غنديروا دي زيكزارسيس ابليكاتيف اللي غنخليونا نفهموا شنو هو لو بيلون وكيفاش كنديروا ليلابوراسيون ديال ان بيلون. ميرسي دو فوتر اتونسيون.